حسين يا غريب شل العلم والحزن من شل الليل والله علم والحزن من شال شال اللي طلعت تعثر بالمجاتيل وتدور على اخوها السحقة الخيل نادته ودم دموعها السيلة اخويا يا حسين والله تهدم الحيلة الحيلة وباكر يا اخويا عنك نشيلة اخويا دا قل لي شاسوي لها البداليل البداليل وانا ما اعرف لعدرك بالمازيل يا اخوي انا لما وصلت لهنا اريد اقرا لكم ولو انا هذا قريتها ليله 11 في صحن الحسين واعتقد سمعتوها لكن هنا اجت ببالي زينب ندبت ام الزهراء تقول يا ام حسين يا ام تعالي تعالي وشوف كربلاء سوت بحال وشاف اخوتي مشت الاقبال وسمعت ونت امها الزهره تقول انا يمك يا يم ابو بعيد انا مو بعيد مو بعيد انا شفت حسين من قطع وريد تقول انا يمك انا يمك يا يما مو بعيد مو بعيد انا شفت حسين من قطع وريد ثلاثة ايام انا ساكن البيت نوما اضوى دور اصبعين ولو نام نهض ودور شف عضيدة إذا أنا أدري بك بقيت هنا وحيدة أنا ونت عليكم شديد